مشاهدي قناة بيستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. النجمة الجماهيرية نوميديا لازول، وبينما هي تكافح في سبيل البحث عن الأكسجين، تفاجأت نوميديا من فئة تقوم بملء غاز الأكسجين في قارورات إطفاء النار. كي ما كانش القرع واش راهم يديروا الناس؟ راهم يشروا هاد القرع، هام ليك سيما راني عندهم، راهم يشرو فيه هادو، يفرغوا في ال CO2 اللي كاين داخل ولا l'azote ولا tout ce qui est l'affaire ويديروا ال O2. C'est formellement interdit. للمشاركة في هذه الحملة أرجو أن تشاركوا هذا المقطع للتوعية. Elle est destinée باش يكون فيها un gaz quelconque. D'accord. هنا لو كان تقدري بالك، ما sais pas est-ce que تبان مليح ولا لا لا. نعم. C'est mentionné, c'est gravé sur chaque bouteille. ايه. الاخر تاعها le gaz اللي يجي فيها. تما هذه par exemple CO2 هاي. هذيك CO2، ما نقدروش نحو CO2 ونحطوا ال O2. ما نقدروش. C'est formellement interdit. هذيك لازم لها des études، لازم un ingénieur، لازم plein de trucs. لا لا خويا. Exactement, même pour ce qui est de ومني لكم أحلى سلام لأحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم بيستارز.